شنو هو السؤال؟ فاش كتجي واحد اونتربريز كتجي من ليترونجي، هكذا باش غادي نفهموها الدراري، خصها سؤال جواب سؤال جواب. étranger جايه من étranger، جايه دير une une prestation. Donc prestation في المغرب، اول حاجه تنشوفو قلنا هي كنشوفو واش لونتربريز عندها واحد اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل ولا لا. باش نعرفوا هذا الشيء شنو غادي نديرو، باش نعرفوا واش لونتربريز étrangère اي اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل ولا لا. هادي سؤال. كنشوفوا واش لا ديوري واش فايته بعدا 6 موا سولون لي. المهم كنعرفوا بعدا هذيك لونتربريز منين جايه. هذيك لوريجين ناسيوناليتي، لا ناسيونال. ناسيوناليتي ديال لونتربريز، هاد لونتربريز étrangère. فاش كنعرفوا لا ناسيوناليتي ديالها حتى شنو تنشوفوا؟ كونفونسيون. واش كاين شي كونفونسيون مع ديك البلاد ولا لا، اي باش كنعرفوا واش غنخدموا الكونفونسيون ولا غنخدموا لا سوفرانتي. اي كونفونسيون فيسكال. من بعد حنا عرفنا لا كونفونسيون فيسكال اللي غادي نخدموا بها، كنشوفوا لا كونفونسيون شنو كتقول لنا، واش هاد البريستاسيون هادي اللي جات دير واش il met l'entreprise en situation d'établissement stable ولا لا. الا كانت هاد البريستاسيون مثلا هي مثلا المونتاج، كنشوفوا شنو كتقول الكونفونسيون على هاد المونتاج هذا. وإلا كانت الكونفونسيون البريستاسيون هي الكونستركسيون، كنشوفوا الكونستركسيون شنو كتقول عليها لا كونفونسيون فيسكال. إلا كانت بريستاسيون وحده اخرى ما داخلاش كاع في مثلا الكونفونسيون، مثلا جات ديالنا الانستالاسيون معرفتش انستالاسيون نبعدو من الانستالاسيون وشي حاجه اخرى. فورنيتور دانفورماسيون، هذيك شنو فورنيتور دانفورماسيون تكنيك ما داخلاش ما كتعطيش لونتربريز اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل. فاش كتكون لونتربريز دابا ايتابليسمون ستابل قلنا ما كاينش، شنو قلنا كندير؟ كيكون غير ان روتوني على سورس دو 10%. ان روتوني على سورس تقدر تكون ان روتوني على سورس. كنا كنقولوا بو ياك على سورس، كنا كنقولوا بو il peut payer une retenue à la source على حساب. وليني باش كنا قلنا كيفاش كنعرفوا فوقاش غادي نحسبوا هاد لا روتوني، فوقاش غادي نخلصوها، قلناها ياك. ملي كتكون مكتوبه ديك دون زعما ملي كتكون اترونجي. بلاتي سي لا ناتور ديال ليتابليسمون كاينه في ديك لا ليست ديال الكونفونسيون. باج جديده قلنا بان شنا في لا كونفونسيون. دابا واحد لونتربريز مثلا شنا بان لونتربريز قلنا بان لونتربريز هي entreprise non résidente وقلنا شنا في لا كونفونسيون قلنا بانها جات دير واحد السيرفيس مثلا نقولوا ايتود تكنيك étude technique
ايش تكنيك. قلنا بان ليتود تكنيك ما كتعرضش لونتربريز اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل. دونك établissement stable n'existe pas. Donc, l'établissement stable n'existe pas. في هذه الحالة هذه، في هذه الحالة في l'étude technique n'existe pas au Maroc. au Maroc. في هذه الحالة ولكن قلنا سولون لارتيكل 15 هاد ليتيد اللي رياليزي او ماروك راه غتبي واحد ها ايه تماما لا غوتوني على سورس، ولكن غتخلص واحد لا غوتوني على سورس. داكشي اللي قالت البنت. دابا انا قلت بو، عرفتي بو زعما الا ما كانتش ايتود تكنيك، فهمتيني شنو بغيت نقصد؟ الا ما كانتش ليتود تكنيك تكون شي بريستاسيون وحده اخرى من غير ليتود تكنيك. هذا ما تيبانش من غير ليتود تكنيك. الا كانت شي بريستاسيون وحده اخرى تقدر ما تكونش فرابي باغ هاد لا غوتوني على سورس. وكنا قلنا واحد الحاجه اخرى كنا نسيتها، هي كنقولوا بانه كان في واحد الا حنا وما عرفناش بانه واش هذيك البريستاسيون واش كنخلصوا عليها 10% ولا لا. كنا كنقولوا عادي ندخلوها في هذيك في 10، كنقولوا ارتيكل 15 15 كاين 10. هاد في هاد 10 في الارتيكل 15 كيقول لنا في الاخر كاع de prestations de toute nature réalisées par des non-résidents, sociétés non-résidentes à des résidents, ils sont frappés par la retenue, sont soumis à une retenue à la source. Donc, نتوما باش ما تلفوش تقريبا اي بريستاسيون دارت راه غادي ندخلوها في هاد اللعيبه هادي، هاد 10 يعني راها غادي نخلصوا عليها لا روتوني على سورس. ياك فهم هادشي؟ وي دابا فاش كتكون لونتربريز نون ريزيدونت جات دير واحد نون ريزيدونت جات دير واحد شي حاجه هنا في المغرب وعندها ليطابليسمون ستابل، شنو كنا قلنا كندير؟ يا مرجان يلا جاوب يا مرجان. بالضبط تفسير سوا كنحسبوا لياس سوا كناخذوا ديك 8% فورفيتار. تمام. ثمانية في المية ولا 8% كيكون عندنا droit de crédit d'impôt. بلاتي وزادتي عليا دابا فهمتي بلاتي بشويه عليا. دابا هنا هادشي كنا قلنا هاد 8%، هاد لوبسيون هاد 8% شنو كنا قلنا عليها؟ غير بالنسبه لي زونتربريز اللي كيديروا الكونستركسيون جاو يديروا الكونستركسيون ولا المونتاج ياك. اللي ايطابليسمون ستابل. دابا غير نمشيو معايا في الترتيب. حنا صافي عرفنا بانه كاين ايطابليسمون ستابل ياك. واحد لونتربريز راه عرفناها بان كاين ايطابليسمون ستابل. دونك الا لو دروا ديال انها تخضع للسي جي اي يعني دروا كوما انترن وتخلص بحال اونتربريز ماروكان، والا كانت عندها شي بريستاسيون سيرفيس غتخلصها تخلص عليها واحد الغوتوني على سورس اللي كتسمى فورفيتير وهي ليبيغاتوار. بلاتي واخا زادتي عليا دابا كتهضر هنا مازال انت هنا ياك تخلص ليا زائد واحد الغوتوني على سورس. اييه هكذاك سير. المهم بالنسبه لديك البريستاسيون سيرفيس غتبينيفيسي من واحد الكريدي دامبو ياك، غتبينيفيسي من واحد الكريدي دامبو على الغوتوني على سورس ياك كتهضر على الغوتوني على حيت ليا كتريكوبيريش لياس ما كيعرف ما تدخلش في الكريدي دامبو. لياس لا ماشي ريكيبيري اولا
باش انها تخرج من هادشي كامل غتخلص 8% من البريد مارش. اي تماما. ودابا هاد 8% كنا قلنا ياك الحصه اللي فات، كنا قلنا بان راه غا بالنسبه لي زونتربريز اللي كيديروا كونستركسيون ولا كيديروا مونتاج، ياك وي عقلتو كونستركسيون مونتاج. فاش كتجي واحد لونتربريز كدير المونتاج ولا الكونستركسيون، هنا عندها الحق سوا تخلص لياس سوا تخلص 8%. تقدر تخلص ان غوتوني على سورس، تقدر شنا الحالات فوقاش كنقولوا راه تخلص لا غوتوني على سورس. و اون اونتربريز اللي جات للمغرب باش ما عاديش دير لينا الكونستركسيون، ما دير لا كونستركسيون لا مونتاج، وعرفنا بانها عندها اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل. دونك ما عاديش دير الكونستركسيون، ما عاديش دير المونتاج. دونك عندها غاليس لو شوا ستيليس، وتقدر تخلص ان غوتوني على سورس. تقدر غوتوني على سورس. كنا قلنا هادشي ياك. باش نفهموا هاد اللعيبه هادي. الله مفهومه ياك ولا ما مفهوماش؟ مفهومه. دابا شكون اللي يجاوبني ويقول لي فوقاش كنخلصوا لا غوتوني على سورس هنا؟ كنا شنا الباع ياك. هاد لا غوتوني على سورس فوقاش كتقدر تخلص هاد الحال؟ فوقاش كنقولوا نقدروا نخلصوا لا غوتوني على سورس؟ ملي كيكون عندنا بريستاسيون دو سيرفيس بحال داك الكا ديال 70,000 دون 20,000 ديال شي ايتود. une étude réalisée par une société non résidente ياك. وي شي واحد بغى يزيد شي حاجه ولا؟ شكلشي متفق ياك. وي ملي كتكون عندنا واحد السيرفيس ابار ديك سميتو ديك ليكيبمون ولا داك المونتاج، كيكون عندنا واحد السيرفيس معاه، ديك الساعه كنخلصوا الغوتوني على سورس. يا تماما. ايوا هادشي اللي كاين. دابا نديرو امتحان ياك. غنمشيو لا ندوز الكا ديال الكا ملي كيكونش عندك ايطابليسمون ستابل. شنو هما ما كيكونش عندك ايطابليسمون ستابل، شنو هما لي بروسيدور اللي خصهم يكونوا؟ وهما هادو اللي هضرنا عليهم هما باش بدينا. فاش قلنا نو ايطابليسمون ستابل ما كاينش، قلنا تقدر لونتربريز تخلص ان غوتوني على سورس، ماشي الاخرى تخلص ان غوتوني على سورس، فهمتي؟ هذيك اللي جايه من فرنسا ولا من شي دوله اخرى، ياك هادشي اللي كنا قلنا في الاول. اييه يعني غتخلص عندها الحق غير في هذيك البريستاسيون سيرفيس، تخلص عليها واحد 10%. تخلص الغوتوني واحد 10% ديال الغوتوني على سورس، وعندها الحق في واحد كريدي دامبو. اي كريدي دامبو حيت اييه. وفي الكا سولون لارتيكل 19 غروند 4 بي. اييه. المهم لي طورات تقريبا كاملين كاينه في الارتيكل 19. وهادشي اللي كاين دابا في الياس كامل هو هادشي اللي قراين. ردوا البال عافاك هذيك القضيه ديال كلي مارشي كلي اون وكذا، عندكم تصيدوا فيها صدقوني. عافاك عاد قلت لنا المارشي كلي اون ما كنشوفوا ليه لا ديوغي ياك الكونستركسيون. يعني بحال اي حاجه، بحال اي خدمه عادي. دابا نشوفوا الامتحان ياك، الامتحان ديال اللي درنا. جيت الصوره ديال شكون اللي حط الامتحان في الجروب كامل؟ الامتحان كامل البارتيه الاولى بلا ما نديروها
فينا فيها عبد السلام الا كان عندك الامتحان واخا تبارطاجيه معايا الله يحفظك رانا في الخدمه وما خليتك ما عندي. نقلب عليه بلاتي نشوف. ها هو محطوط في الجروب. كلشي عنده ياك صافي نبداو. عندك حمزة بقيت فيه. انا ندخل للجروب نقلب عليه كاين في الجروب في الجروب صافي واخا انا نقلب عليه. نمشيو للكاس الكات تاني كادي. حمزة أنا عاود تفتح في الجروب. شكرا اختي. Le régime fiscal des opérations ponctuelles réalisées par des personnes morales non résidentes. Une société de droit française, une société de droit française a réalisé des travaux de montage d'une centrale thermique avec livraison de matériel. Donc, je tiens à marché donc la durée. سنعرفوا la durée. Donc, la durée des montages. 9 mois. يعني supérieur à 6 mois. المهم ملي عرفنا سوسيتي فرونسيز خصنا نحطو قدامنا في بالنا الكونفونسيون ماروك فرونس. اييه كونفونسيون ماروك فرونس. اييه لا. Au profit de l'Office national de l'eau et de l'électricité. Le projet durait 9 mois. Le montant du marché estimé à 1,1 million dirhams. Le bénéfice fiscal déclaré est 450,000 dirhams. دابا في هذا لوكا هذا دير لاناليز هو الاول عاد ندوز الكالكول ياك. هذا هو l'analyse. Analyser le régime fiscal. Donc il s'agit شنو نقولوا هنا بانه شي واحد يجاوب يلا شي دابا حنا عندنا ان établissement stable ياك لحقاش supérieur à 6 mois. ياك la durée des travaux de montage est supérieure à 6 mois. ياك supérieur à 6 mois ما تقوليش supérieur à 6 mois تكتب بوحدها selon l'article 3 ديال الكونفونسيون فيسكال ماروك فرونس. En vue d'éviter la double imposition. وغادي نقول une imposition sur le bénéfice fiscal, une retenue à la source de 10% selon l'article 19.4. Donc l'entreprise peut opter une imposition forfaitaire de 8%. بلاتي عافاك بلاتي زرتي داك زرتي عاب شويه étant donné que l'entreprise est de droit français. Donc, pour déterminer la situation de l'entreprise, si
ici pour déterminer si l'entreprise, c'est la société. La société est en situation. Wow. En situation d'établissement stable. Établissement stable. Donc, pour déterminer si l'entreprise est en situation d'établissement stable, il faut revenir vers la convention fiscale signée entre le Maroc et la France. Selon cette convention fiscale, l'entreprise ou la société n'est pas en situation d'établissement stable. Donc l'entreprise n'est pas en situation d'établissement stable, car il est en situation. La société est en situation d'établissement stable, car la durée des travaux de montage dépasse 6 mois. 6 mois selon article 3 de la convention fiscale. احنا قلنا ليه بان l'entreprise اللي اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل ياك وفرقوا دابا هاد الحاجه الاولى هكذا كتبوها بجوج سطور باش يكون هذاك الشيء واضح. نقولوا l'entreprise شنو عندها دو شوا ياك هادشي اللي عارفين فاش كتكون l'entreprise اون سيتوياسيون ديتابليسمون ستابل قلنا كيكون عندها دوز اوبسيون. كاينه ولا لا؟ وي كاينه. L'entreprise dispose deux options. Option 1. Option 1. Paiement. Calculer et payer l'impôt. Calculer et paiement. Calculer paiement de l'IS selon le droit commun. دابا هنا عندنا نخلصوا ان غوتوني على سورس. في هذا لو كاز لا ما خلصوهاش. علاش؟
حقاش ما قالش لينا بان فاكتوره واحد شارج على واحد لونتربريز اترونجير. ياك واحد لا سوسيتي اترونجير فاكتورات لهاد ليطابليسمون ستابل شي بريستاسيون لهادي. دونك ما كايناش عندنا السميتو. دونك كنحسبوا الياس ديالنا l'IS est égal résultat fiscal multiplié par le taux. إلا خدمتو بلا ميثود ديالك ما غاديش ديرو لا سوم اديدوير، غير إلا خدمتو بلا ميثود أخرى نديرو سوم اديدوير موان سوم اديدوير. IS égal ديما شوفوا لي الريزولتا فيسكال دابا هي 450,000 في 20%. في 20% ناقص 30. ناقص 30,000 60,000. 60,000 يس إيكال دير الأقوى صاحب سلام ما بين 450,000 و 20%. 60 calcul des organicales de la cotisation minimum. نجيب calcul واش ضروري نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال؟ لا ماشي غتحسبيها، غير غتحسبيها له تما وصافي. فهمتيني باللي راه حيت هي ملي كنقولوا لونتربريز راه سومي اون دروا انترن، راه لي سوسيتي اللي في المغرب شنو كيديروا؟ كيحسبوا الريزلتا، كيحسبوا الياس العادي وكيحسبوا مع الكوتيزاسيون مينيمال. الا كانت الكوتيزاسيون مينيمال كبر من الياس تيوريك كتخلص الكوتيزاسيون مينيمال، لا كان العكس كتخلص الياس. فهمتيني؟ فهمت. غادي نضربو في 0.5% تخرج لنا 300. calcul نديرو دو بوان ناقص نديرو لا كوتيزاسيون مينيمال إيكال 300. chiffre d'affaires multiplié par 0,5%. شحال خرجت؟ هي بلاتي هي لو شيفر دافير شحال هنا؟ ماشي الياس. والله يهديكم الدراري ضغط. الشباب. عطينا غير بخيت مارشي. هو هذاك الشيفر دافير هو 1,100,000 ياك multiplié par 1,100,000 يعني 0,5. هنا لو مونطون شو 5,500. هنا لو مونطون كيكون صغير فاش كيكون 0.05. عافوا الشيفر دافير ما يمكنش نضرب هذا في لاباز فيسكال، ما نضربوش في الريزولتا فيسكال. فهمتي شحال يخرج لك الا ضربتيه في هذا؟ يخرج صغير. وما عندها حتى شي معنى تكومباري تحسب ليا السونو، يعني تضربو في هاد لوطو تعاود تاخد لا ميم باز وتضربها في طو وحده اخرى تكومباري. الا كان لوطو غلط يعني كان الفرق في لوطو راه صافي راه كاين الفرق دير ديبار بلا ما تحسب. فهمتي كيفاش الفكره؟ يمكنش غير تكومباري. ضغط. راه بحال الياس عاديه اللي كنا كنحسبوها. شحال قلتو؟ 5,500. 5,000. ديروا الكومونتير وتقولوا ليه بانه yes calculé supérieur
la cotisation minimale. Donc, l'IS du correspond à l'IS calcul. l'IS calcul. كل اللي بغيتو تسميو كالكول. بحال لقينا 60000 سوا 60000 درهم. وتزيدو عاوتاني l'entreprise n'a pas le droit de bénéficier du crédit d'impôt d'imputer l'IS le droit d'imputer l'IS car l'IS n'a pas le droit d'imputer cette somme entre parenthèses علاش ما عندهاش الحق تاخذ ان كريديت؟ الياس هذا حيت الياس قلنا الياس ما تنريكوبيريوش الياس صافي تتخلصي هنا ما عندكش الحق ليه فرنسا تنقصيه هذيك بوحدها هذيك فوقاش عندك الحق تنقصي شي حاجه لهيه فاش كتكون ان غوتوني على سورس بصح صافي هنا في هذه الحاله هو يخلص هنايا الكوتيزاسيون مينيمال حيت هنا انت حسبنا ليس تيوريك وحسبنا الكوتيزاسيون مينيمال خرجت لينا 5500 دونك صغر من الليس دونك هو هنايا غادي يخلص داك كوتيزاسيون مينيمال ولا تيخلص الكبير حنان الصغير ماشي الكبير والله هذيك حنان شنو هو اللي صغير دابا هي كوتيزاسيون مينيمال لا والكوتيزاسيون يخلص صغير لا ولا وحنا هادشي اللي كنا كنديرو الكوتيزاسيون انت بلاش الكوتيزاسيون مينيمال كيقول لك السي جي كيقول لك ميم او لابسونس دو بينيفيس لونتربريز il doit régler un minimum d'impôt يعني حتى كيكون لابسونس دو بين لارتيكل 144 تحمقينيش انت لا تمشيو ليه سيري لارتيكل 144 ديال السي جي بلاتي نعاود بارطاجي معاك سميتو ليكرون كامل اريتي ما هادي باقي عاقل عليها زعما ماشي نشوف حيت انا من داكشي اللي كنا كنخدمو يعني ملي كنا في اس 5 مستحيل يعني ديما كنا كنختاروا الصغيره ماشي الكبيره عاودي يا حنان يا حنان ما يمكنش يا حنان الدوله تضيع معاك هما ما تيعقلوش على سميتهم خصهم غير اللي يخلص هادشي كتشوفوا ياك كتشوف سميتو السي جي 44 كيبان ياك وي كيبان 45 شوف 45 هي هذيك cotisation minimale. La cotisation minimale en matière d'impôt sur les sociétés. La cotisation minimale est un minimum d'imposition que les contribuables soumis à l'impôt sur les sociétés ou de l'impôt sur le revenu sont tenus de verser même en l'absence de bénéfice. يعني فاش كيكون عندك البينيفيس ما كيكونش عندك كيكون زيرو خصك تخلص واحد المينيموم دامبو هو هذا لو مينيموم دامبوزيسيون اقل ما يمكن تخلصه هو الكوتيزاسيون مينيموم
اما فاش كيكون عندك واحد البينيفيس وتتكون هاد البينيفيس كتحسب لامبو على لا باز ديال هاد البينيفيس كما دابا حنا، ولقيتي لياس كبار من الكوتيزاسيون مينيمال تخلص لياس ماشي الكوتيزاسيون مينيمال. مفهوم ياك؟ ديما كتاخدي الكبير. يعني مثلا كون خرج لينا لياس 5000 الكوتيزاسيون مينيمال 5500 غادي نخلصوا الكوتيزاسيون مينيمال هي الكوتيزاسيون مينيمال ادنى حد، يعني ادنى اقل ما يمكن تخلص. صافي عنان مفهوم ياك؟ صافي خصني نمشي نعاود نقلب عليها عرفت. ولا صافي سيري هادي بلا ما تقلبي عليها غا سيري نيت كان صافي سيري على حسابي. اجي نقول لك الكوتيزاسيون مينيمال بقى المينيموم هي 3000. 3000 يمكن ما عرفتش 1000 كاينه 1000 و 3000 بالنسبه للغوفوني بوحدو ولياس بوحدو بلاتي نشوف. غير لياس 1500 درهم كاينه هي 3000 بالنسبه لامبو سور لي سوسيتي هي هذيك 3000 صافي شكرا. مينيموم لو مونطون دو ميم لابسونس دو شيفر دافير بيتيتر 3000 اقل ما يمكن، وبالنسبه ليا 1500 درهم. صافي ها لوبسيون الاولى شناها، دابا ندوزو لوبسيون الثانيه. اوبسيون الثانيه شنو هي لوبسيون الثانيه دابا؟ قلنا لوبسيون الاولى هو الكالكول ديال لياس سونون لو دروا كوم. لوبسيون الثانيه هي هو 8% فورفيتير. اسمه بو فيغاريك بو entreprise a le droit de payer un impôt selon un impôt l'entreprise a le droit سنقولوا بأن هذاك لوطوبوتو libératoire ياك ils a le droit de payer l'impôt calculé l'impôt selon le taux critère calculé sur la base du prix hors taxe marché. Donc, نديرو هنا le prix de marché, multiplié par hors taxe, multiplié par 8%. شنو هو لو بري دو مارشي؟ إلا كنت تغلطو تمشيو ديرو عافاكم سميتو الريزولتا فيسكال ديرو لو شيفر دافير هو هداك مليون و 200,000. مليون و 100,000 هي هذيك مليون و 100,000 درهم أوفر 8%. 88,000. ها 88,000. 80,000 درهم.
دابا هنا تقدر عاد تقولوا لاناليز شنو لو ريجيم اللي غادي تختار ماشي اون ماتيير دياس مزيان دونك l'entreprise pour l'entreprise فين غتخلص دابا شنا لوبسيون الاولى دابا سالينا من لي زوبسيون هادشي اللي كاين في لي زوبسيون لوبسيون الاولى سالينا منها قلنا بان ها شحال غتخلص في لوبسيون الثانيه مفهومه ياك وي مفهوم صافي دوزو مزيان دوزو نديرو ليه دابا واش كتختار عاوتاني واش اقل زعما اقل مونطو تختارونا هي اللي غتخلصوا ماشي كبير لا اقل واحد صافي دابا هنا تخلص في السيتوياسيون الاولى 60000 وهنا 88000 غتقولوا بانه بور لونتربريز سي ميو دوبتي بور لا بروميير اوبسيون يعني بي ليس وتقولوا cela va permettre à l'entreprise d'économiser une somme de كذا لا ديروا لا ديفيرونس ما بين 60000 و 88000 صافي ولاني تقولوا عاود وتقدروا تزيدوا ليه باش تبينوا زعما فهمتي حتى هو كيبغي الهضره فهمتي الاستاذ كيبغي الهضره شويه كيبغيك تبين ليه بانك راه فهمتي قشعتي معاه شي حاجه في الكور ديالو تزيد ليه وتقول ليه حتى تسالي من الاناليز ديال تقول ليه راه بور لونتربريز كذا c'est mieux d'opter pour la première option car il permet de l'entreprise de payer moins d'impôts الى اخره وتجي وتهبط تخلي l'espace وتقول عاوتاني il faut noter que chaque option a ses avantages et ses inconvénients l'avantage de la première option c'est que l'entreprise il va économiser une somme de كذا ودير la différence كتبوا هادشي ولا بلاش غير كتبوا كتبوا pour société الباب هذه كافية كتجي كتهبط كنقول عاوتاني فوا ميل فوا مونتي شاك que chaque option présente des avantages ديال شنو avantages option permet à
différence d'économie. Il y a deux piliers, c'est deux piliers. Mais on doit tenir une comptabilité, et autres livres fiscaux. Et livres fiscaux et livres. La deuxième. Livre. Donc, la deuxième option. La deuxième option. La deuxième option. On libère l'entreprise du taux d'obligation. Ainsi que l'entreprise peut faire objet contrôle fiscal. صافي هادشي اللي كاين. دابا ندوزو للتي ياك. l'ONCF ماشي l'Office national de l'eau et de l'électricité هذا assujetti à la TVA. كنا قلنا بلاتي عندك هنا في السؤال قال لنا quelle est l'origine fiscale en matière de la TVA pour le matériel importé. هنا حصلينا السؤال غير في الماتيريال importé. كاين matériel importé. غير في الماتيريال حيت ماشي قلنا فيه شنو فيه ماتيريال ماشي راه فيه الماتيريال والسيرفيس. هو قال لي نهضروا على الماتيريال. شنو كنا قلنا بالنسبه للماتيريال لامبورطاسيون ديال الماتيريال؟ كاينين جوج ديال الحوايج ياك سوا فاش كيدير واحد لامبورطاسيون فاش واحد الشركه كدير لامبورطاسيون ديال الماتيريال كنا قلنا جوج ديال الحوايج كاينين سوا هاد الماتيريال كي سون تاكسابل
ولا exonéré. ولا exonéré. exonéré. كنا قلنا واحد لارتيكل 123 بغيتو عاقلين عليه 123 فيه لا ليست ديال لي زيليمون اكزونير. دونك فاش واحد الشركه كدير سميتو كدير كتشري دي ماتيريال اللي هما في المغرب هنا اكزونيري، حتى فاش كدير لهم لامبورطاسيون كيكونوا اكزونيري. يعني هذاك الماتيريال الا كان هنا في المغرب اكزونيري، حتى ملي كيجي على برا، ملي كتجيبو على برا كيكون اكزونيري. كنا قلنا لو ريجيم دادميسيون طومبورير، هنا ما عندناش ان ريجيم دادميسيون طومبورير، حيت داك الماتيريال غادي تانستالي هنايا، تجيب الماتيريال باش تانستاليه هنا في المغرب. دونك ما كاينش هذاك الريجيم دادميسيون طومبورير. وكاين 3 سنين، المده ديال 3 سنين لونتربريز تقدر تشري وما تخلصش التافيه، يعني يلاه تكريات في المده ديال 3 سنين. période de démarrage. و هاد الوقيته تقدر ما تخلصش التافيه، هادشي اللي كاين. حنا لو ان سي اف هذه مستبعده، هاد القضيه ديال الخوازم مستبعده، حيت لو ان سي اف قديم شويه. ماشي لو ان سي اف، l'Office national de l'eau et de l'électricité ONEE. هذا قديم، ماشي عاد تكريا، لان ما كاين حتى شي مشكل الا قلنا، حيت ما عطاناش لا دات دو لوبيراسيون. الريجيم دادميسيون طومبورير قلنا راه مستبعد. يقدر يكون هذا الماتيريال اللي جابت سميتها هاد لو ان او غادي يكون اكزونير. دونك حنا ما عارفينش، فاش كتكون في الامتحان انت ما كتكونش عارف واش شنو هما لي زيليمون لي اكزونيري و لي زيليمون نو اكزونيري، ما عندكش لا سي جي باش تعرف. دونك شنو غادي دير؟ غتقولها ليه، كتانديكي شي كتحطها ليه تما. انا راه عارف، زعما كتقول لي بحال انا راه عارف هاد القضيه هادي، غير ما عنديش باش نتاكد. كتقول ليه ديفيرون. غادي نقول دونك اول حاجه نبداو نقولوا ليه équipement importé par cette entreprise peuvent être exonéré. Ou la liste des éléments exonérés. Exonéré. Peut être exonéré. Donc, voilà. Si ces équipements ne sont pas exonérés,
seront un équipement. Composant. Équipements. Si ces équipements ne sont pas exonérés, donc sont imposables. La TVA, est calculée en de TVA égale la valeur en douane, valeur en douane plus droit de douane plus PTFI, PTFI, la taxe parafiscale d'importation, PTFI. الكل هادشي كامل par le taux de TVA. Taux de TVA. هنا غنديرو 7% حيت الالكتريسيتي بلاتي دابا شتي في ما تعرفوش باللوطو دابا ما نعرفوش لا 7% ليليكتريسيتي يعني الكونسوماسيون الضوء فاش كنبيعوه دابا حنا شارين واحد الماتيريال فهمتي كيفاش حنا شارين واحد الماتيريال كنشوفوا الماتيريال اللي كيتابليكا بالنسبه نشوفوا لوطو اللي كيكونسيرن هذا الماتيريال هذا ماشي كنشوفوا فهمتي كيفاش الدوخه كيفاش دابا المشكل حيت الشركه كدير هي بصح تبيع الضوء ولكن هي راه جايبه واحد ليكيبمون دونك كنشوفوا لوطو اللي تيهم هاد ليكيبمون هذا اللي واش غادي نقولها فهمتوا عبدك كيفاش القضيه وي كيكونسيرن ليكيبمون ماشي ليليكتريسيتي المهم دابا بلا ما تدخلوا راسكم فهمتي هذا هو جواب شافي صافي كان ما اما لوطو كدا ما تنظنش حيت هادو ما نحسبوهمش حيت ما عندناش فين هي لا فالور اون دوان ما عندناش الدغوا الا ما كانش عندنا لا فالور اون دوان ما يمكن ليناش نحسبوا الدغوا دو دوان ما يمكن ليناش نحسبوا كذا حتى الا بغينا نحسبوا الدغوا دو دوان ما عندناش لوطو مازال الدي بي في كنعرفوا لوطو ديالها حنا غا تنقولوا ليه بانه عارفين غا ناقصنا المعطيات اون كانوا عندنا لي دوني غادي نديرو 20% تي زعما ما عرفتش والله ما نكذب عليك شحال لوطو نشوفوا السي جي خصك تشوفي السي جي دابا فين هي 98 ياك donc 20% نشوفوا 7% livraison de raison location les produits pharmaceutiques les emballages non là les fruits les fournitures scolaires là sucre ça automobilier de tourisme voiture économique 10% les opérations de vente les opérations de vente de les opérations relatives effectuées par les sociétés sont destinées agricoles هادو بالنسبة l'agriculture lorsqu'ils sont destinés à usage exclusivement agricole شكون هما les matériels اللي كيشريوهم les agriculteurs ils sont frappés par واحد la retenue par un taux de 10% دونك غالبا 40% دونك 20% ما كاينش هنا وكيكونوا 20% ماتيريال اغريكول ماشي اكزونيري 100%
ماتيريال سي جي كيقول لك عرفتش كام ديالها وقيلا عبد الكريم داك النهار. يعني lorsqu'ils sont destinés à usage exclusivement agricole. La routavator ماشي الورود لا les ramasseuses الكريم. المهم ها هما 10% خصوص 10% هي 10% avec droit à déduction. هما اكزونير هما اورشون. عرفت كيفاش عادي يديروا ما نكذبش عليك انا ما شادش التيفي مزيان كاع مي شي الا فاتو 3 سنين غالبا عادي يشريو التيفي. الا فاتو 3 سنين صافي جا ديك 3 سنين كاع الشركات كيف ما بغا يكون اما فاش كيفوتو 3 سنين صافي تيخصهم يخلصوا على لي زاشا ديالهم. عايش غالبا عادي يخلصوا التيفي ما عرفتش ما نكذبش عليك. المهم هادشي اللي انا في نظري عادي يخلصوا التيفي هاد كيما كاتبين هنا 10%. المهم حنا ما عندنا غرض دابا في داكشي. نرجعو ونكملو التمرين ديالنا. لا فالور اون دوان كتجيو كتكتبو عاوتاني لا فالور اون دوان فالور اون دوان كاع هي لا فالور دو مارشانديز valeur de marchandise plus frais de transport de transport plus frais d'assurance Frais de manutention. هادو نكون بلا ما نعاود نكتبهم ياك نكون بلا ما في اللي يكتب صافي بلا ما تكتب. Frais de manutention حتى الاخر. Frais de transit ما عرفتش محال. D'embarquement et de d'embarquement débarquement. كتجيو كتكتبو عاوتاني شنو هي droit de douane كيفاش كتحسب تيكا هي لا فالور اون دوان ملتيبليي با واحد لوطو. وهاد لوطو قال لينا راه كان كيكون في السيت ديال الديوانه. وهاد لا فالور اون دوان هي هادي النيت كتجيو تكتبو تي بي اف اي تيكا تي بي اف هي لا فالور اون دوان. La valeur en douane multipliée par 0,25%. 25%. 25%. Cliquez. جاوبني على السؤال. دابا الا قال لينا السيرفيس حيت كاين قلنا كلي اوم فيه جوج ديال الحوايج. السيرفيس فيه سيرفيس وفيه ليكيبمون بلس ايكيبمون. حنا شلنا لو تريتمون ديال التي بالنسبه بالنسبه ليكيبمون. هاد واحد السؤال هاد التي فين غادي تخلص هاد التي فين غادي تخلص هاد لونتربريز ما تخلصهاش في الديوان هي الديوانه ولا هي ديالها عاديه هي هذيك في الديوانه قلت ياك دوان. ولكن حنا التي كديكلارا لي زامبو لا ودابا شتي دابا هنا دابا فاش كتدخلي سميتو فاش كتدخلي السلعه في الديوانه تيحبسوك
تتخلصي تما، تتخلصي التيفيا تما ياك، تتخلصي التيفيا تما وتيعطيوك هذيك كيطونس، لا كيطونس. ايوا هذيك لا كيطونس هي اللي كتمكنك من انك تريكوبيري التيفيا، حيت لا فاكتواليتي صيفط لك الاخر الفورنيسور ديالك فيها اوتاكس، غالبا تتكون فيها اوتاكس، ما تيفاكتوريش عليك التيفيا، دونك ما يمكنلكش تريكوبيري انت واحد التيفيا الا ما عندكش واحد البياس جوستيفيكاتيف كتبين بانك خلصتي التيفيا. هاد لا كيطونس هي اللي كيعطيو فاش كتخلصي التيفيا كيعطيوك لا كيطونس، ومن بعد كتنقصي كتريكوبيري تخليها في الحساب ديالك. المهم هذيك غا اشاره وصافي. التيفيا حنا شفنا كيفاش هادو. دابا بالنسبه للسيرفيس، السيرفيس شنو كنا قلنا؟ باش كان واحد السيرفيس روندو او ماروك، روندو او ماروك اش كنا قلنا؟ كاين جوج ديال الحوايج ياك، Sont taxables. كيكونوا Le régime taxables. fiscal au regard de la TVA est régi par les dispositions des articles 88 جوج et 115 و 117. اي 15 taxable ولا اكزونيري. هاد السيرفيس دو مونتاج يقدر يكون اكزونيري ياك، لان حنا هنا في القانون هاد البريستاسيون هادي السيرفيس يقدر يكون اكزونيري، ولكن مونتاج هاد لونتربريز زاد ديال المونتاج ما سي جي كيكون تاكسابل، دونك اكزونيري ما كايناش، دونك غادي يكون تاكسابل. وتاكسابل كنا قلنا شنا جوج ديال الحوايج، شكون باقي عاقل عليهم؟ هذيك client assisté. اي اسيجوتي Assisté. client assujeté وكيكون client exclu du champ d'application ولا exonéré. champ او exclu ماشي exonéré. exclu انا ما كنت كندير الفرق، exclu بلاتي نشرحوها انا. اور شون هذا ما تيتعاملش بالتيفيا. اور شون يقدروا يفاكتوريو عليه التيفيا، فهمتوا؟ يقدر يشري شي حاجه ويفاكتوريو عليه التيفيا، ولكن هو ما تيفاكتوريش، كيفاكتوري باوتاكس. بحال لاكتيفيتي ديال لاغريكولتور، بحال مثلا تكري واحد لابارتمون، ما لابارتمون اللي تكون ما فيه ستاش، ما يكونش الاثاث، ما يكونش يعني مفرشه وكذا، كتكون هكذاك اون ليطاني ولا كيسميوها بحال هكا. فاش كتكري واحد لابارتمون ما كت هذيك اكتيفيتي سيفيل كتقول لك اور شون دابليكاسيون دو لا تي في، دونك كتحسب لا فاكتور اللي كتعطي للكليان ديالك كتعطيها ليه بالاوتاكس. اكزونيري اش كتعني اكزونيري؟ اكزونيري هو واحد لاكتيفيتي، مثلا ناخذ شي مثال، ناخذ غير شي ليكيبمون، ناخذ ايكيبمون، اشا ديكيبمون. واحد الشركه دات اشا ايكيبمون، اشا ديكيبمون، تصوروا جوج ديال الشركات، وهاد ليكيبمون حنا في المغرب قلنا راه تاكسابل، وشنا دابا في السي جي كيكون غالبا 20%، غالبا 20%. فاش كتكون واحد الشركه اللي كثر من 3 سنين، عندها 7 سنين، 7 ديال السنوات، وشرات واحد ليكيبمون، غتخلص التيفيا ياك. Oui. وحده اللي قل من 3 سنين مازال ما كملتش 3 سنين ما تخلصش التيفيا، هادشي اللي كنا كنقول. دونك هاد مالغري كو هاد لاكتيفيتي راه تاكسابل بالنسبه لهذا اللي عنده في عمره قل من 3 سنين راه اكزونيري. هذا هو الفرق ما بين اورشون. اورشون زعما راه ما داخلاش كاع، ولكن اكزونيري معنى ان واحد لاكتيفيتي راه كتكون كدير كتخلص عليها التيفيا، ولكن بالنسبه لشي ناس ولا في شي ظروف معينه ولا كذا ما تيخلصوش التيفيا. هذه هي الفرق ما بين اكسكلو اورشون. دابا هنا فاش كيكون لو كليون اي اسيجوتي، قلنا راه كيدير هذاك سولون هذاك الشيء ديال لارتيكل 115 كيديكلاري كيدخل هاد المونطون ديال التيفيا في لا تيفيا تاكسابل وتينقصها في لا في التيفيا ديدكتيبل الى اخره. وهنا فاش كيكون اكسكلو دو شون دابليكاسيون، كيدير واحد لا غوتوني على سورس.
هذا لارتيكل 115 وهنا لارتيكل 117. دابا هنا في هذه الحاله عندنا هاد لوفيس ناسيونال ديال لو وديال ليليكتريسيتي اللي اسيجوتي على تي في، كيتعامل بالتي في ياك. لا فاكتور ديال لو ليليكتريسيتي كتلقاو التي في، كاينه التي في، دونك الي اسيجوتي اسيجوتي. دونك غادي يخلص، غادي اش غادي يدير في الاخر فاش يجي في الاخر ديال الموا. سيبوزون كو هو كيخلص على حساب الموا في الاخر ديال لو موا، شنو غادي يدير؟ يدير لو مونطون ديال السيرفيس مشكل هنا ونغحطوا هذيك اللعيبه. غادي تهنيكم من هادشي. غادي يديكلاري بحال هو في الشيفر دافير ديالو، غيديكلاري هذيك المونطون ديال لوبيرا ديال هذاك السيرفيس، غيزيدو في الشيفر دافير ديالو. وفي التي في ديدكتيبل غادي ينقص المونطون ديال حيت هنا، وغادي يحسب التي في اكزيجي فاش يديكلاري المونطون ديال لوبيراسيون. هنا يحسب تي في اكزيجيبل، التي في كتحسب على حساب الشيفر دافير اللي هو امبوزابل. وهنا لا ديدكسيون كيدير لا ديدكسيون ديال هاد التي في نيت، التي في اللي حسب هنا بحال ما دار والو، فهمتي؟ هو خصو يديرها، ما عرفتش علاش ولكن خصو يديرها. كاين لارتيكل كيقول لك لا تي في ديدكتيبل غادي يدير لو ميم مونطون. هنا غادي يزيدو، هنا غادي ينقصو. تي في ديدكتيبل شنو هي التي في؟ كيفاش كيحسب التي في؟ بالنسبه للسيرفيس كنهضروا بالنسبه للسيرفيس. حنا هضرنا على ليكيبمون، شفنا كيفاش. دابا تنهضروا الا قال لكم هنا ما طالبهاش، الا قال لكم بالنسبه للسيرفيس حسبوا لي التي في، كتقولوا ليه لو سيرفيس دو مونتاج مالو اي تاكسابل على تي في ياك، وكتقولوا بان لا سيجوتي لو كليون هاد لوفيس ناسيونال دو لو اي دو ليليكتريسيتي اسيجوتي على تي في. دونك لا تي في دونك هاد لونتربريز هادي لونسيف ماشي لوفيس ناسيونال دو لو اي دو ليليكتريسيتي خصو يديكلاري لو مونطون دو لوبيراسيون. عرفتش واش كاين حمزه هنا اللي غادي يشرح لكم كيديروا واحد ديكلاراسيون في الاخر ديال 3 شهور. تيدخلوا سميتو، كاين واحد لا ليست واحد فيشي كيعمروه في هذاك تيلي ديكلاراسيون. كاين واحد الفيشي ياك كيبقاو يعمرو كيحطوا الشيفر دافير تاكسابل، الشيفر دافير اكزونيري. واش درتو هادشي شي معايا؟ انا درتو شحال هادشي ما بقيتش عاقل عليه مزيان. هذاك ديال التربيه عاديه ياك اسلام؟ دابا قولي لي شنو كاين. مازال عاقله على شي فلاشات. التي في كتساوي بحال تقول لونسومبل ديال لي فونت اللي هي بلاتي ما تزابيش عليا ناقص بشويه. بلاتي نسولك الاخت، دابا فهاداك كيفاش كتجيو تسيزيو هذوك المعلومات في هذاك اللوجيسيال ديالهم، هذيك السيت ديال لا ديريكسيون جينيرال. كيكون الشيفر طالبين منكم شيفر دافير ديال لو موا ولا ديال التريمستر، شيفر دافير امبوزابل ولا تاكسابل ولا ما هذيك غنقول لك الموداليتي ديال البيمون. اما مثلا الا كان عنده الشيفر دافير كبر من 1,000,000 كتكون ديك لا سوسيتي كديكلاري مونسيونمون تي في ديالها. الا كانت قل كديكلاري تريمستريال. اي تمام. دابا فاش كتجيو تعمروا سميتو المعلومات، كديروا الشيفر دافير كيعطيوك واحد الفورمولير تعمروا ياك. هذاك الفورمولير فيه الشيفر دافير امبوزابل، فيه الشيفر دافير اكزونيري، فيه ياك. ما بقيتش عاقل عليه بالضبط انا كيفاش داير. كنظن ما فيش اكزونيري، ما عرفتش حيت عمري ما عمرتها، ولكن ضروري يكون شيفر دافير غيكون امبوزابل. كاينين حيت كاينين بزاف ديال الانواع. كاين شيفر دافير امبوزابل. المهم دابا اللي مهم عندي هو هذا. انا مازال عاقل كاين هذه القضيه ديال الشيفر دافير. لا وقيلا ما كاينش اخر بقى كندخلو نيشان شيفر دافير كاين غير
الشيفر دافير العادي امبوزابل. وي ايوا هاي امبوزابل. دابا شنو كدير الشركه؟ انا هذيك عرفتها وقال على لي بيان. والله ما عارف انا هذاك الشيء كاع. دابا كدير الشيفر دافير ديالها لونسومبل ديال المبيعات، مثلا دات واحد المبيعات ديال 100,000 درهم وكتجي وتتزيد شي باش نفك عليا انا هادشي. غادي نبقى نقول لكم شي حاجه ما شايفاش بعينيا. المهم نمشيو ماشي مشكل. كاينه واحد سميتو لا عندي مشكل اللي حنبقى نبان انا. كاينه هي هذيك المصيبه 700 2014 21. دابا نتوما انا نقول لكم شنو خصكم ديروا باش تجاوبوا على هذه بسهوله. المهم غير معلومات وصافي. 21 دونك ادميسيون داتا سيستيم ها هي. Par conséquent, le client de droit marocain est tenu de déclarer selon son régime d'imposition la taxe due par la personne non résidente. يعني هذاك le service, le montant ديال السيرفيس اللي كان خصو يتخلص par le personne non résidente كيتكلف به le client au niveau de ligne 29 de sa propre déclaration du chiffre d'affaires du mois. دابا في هذيك فاش كيديروا كيعطيوهم يعمروا هذاك الفورمولير كيمشيو لا لين 129 وكيدخلوا لو مونطون ديال لوبيراسيون، لو مونطون ديال هذيك لوبيراسيون ديال هذاك السيرفيس اللي دار ليه. تريمستر سويفون طاطا. فهمتوا كيفاش كيديروا؟ وكيديروا عاوتاني كيقول لك celui au cours qui suit celui au cours duquel a été effectué le paiement adopté. La déduction de la taxe ainsi déclarée dans la même déclaration qui dit la TVA déductible qui dit في même déclaration كاينه واحد البارتيه كيديروا فيها la TVA déductible تما عاوتاني تيزيد لو مونطون دو TVA. دابا هذا الشيء ما خدامش طويل هادشي بزاف. غتمشيو لارتيكل 117 115 وتحفظوا واحد جوج سطور شارحين هذاك الشيء كيقولوه هاد الخطوات هادو كيقولوهم باختصار شديد. ديكلاغي نورمالمون كان كيقولها لينا الاخر. En ce cas, lorsque le client exerce une activité passible, la taxe sur la valeur ajoutée doit être déclarée. تحفظوا من هنا حتى لهنا صافي. هاد القضيه عقلوا عليهم الثلاثه السطور هادو كيشرحوا هذاك الشيء مزيان. كيقول لك عبد السلام هذا pour les services. Pas pour les services. Lorsque le client est assujetti passible à la taxe sur la valeur ajoutée. Lorsque le client il paye la TVA. Il est assujetti à la TVA. Lorsque le client est exonéré de la TVA, c'est exclu du champ d'application de la TVA, c'est autre chose. واش هادو مفهوم هياك؟ شمن ارتيكل هذا فيك؟ ارتيكل 115 115 تتحط ليه هادي وتتهنى انت حيت تبقى تشرح ليه فهمتي هذاك الشيء ما خدامش. خدام مزيان شارحينها مزيان. doit déclarer le montant de la taxe sur sa propre déclaration de la taxe sur la valeur ajoutée et calculer la taxe exigible, procéder en même temps à la déduction du montant. شارحينها مزيان كنفهم هادشي. مفهوم؟ ما فهمتوش. هي ما فهمتوش. لما كيجاوب حتى شي واحد زعما ما فهمناش.
حتى شي واحد ما فهم، حتى شي واحد ما فهم ولا شنو كيفاش. معاك راه غير الكونيكسيون عندي ثقيله وصافي. الناس الاخرين شوفوا الناس الاخرين اللي فهم. مفهوم مفهوم مزيان. شيخنا موريتانيا ياك؟ قلت انت. وي آه. لا دابا الاخرين صافي مفهوم هاد اللعيبات هادو. وي واضح. صافي هادشي اللي كاين في ليكزارسيس هو هذا. واش بغيتو شي حاجه اخرى، شي تساؤل واحد اخر؟ عافاك بغيت نسولك على ديك لا كيسيون الثاني في ليكزارسيس الاولاني، على دوك دو زاكسيون كوليكتيف. ما عرفتش شنو في اين مؤسسه هو كان كيقصد بها. سي تي او كتبوا سي تي او معايا. Deux actions collectives menées dans le cadre de l'OCDE pour la lutte contre la fraude fiscale. كاين في البوليكوب ديالو هداكشي. كاين l'OCDE دارت واحد لا نورم دو بغيت نعقل السميه نورم دو d'échange automatique ولا شي حاجه بحال هكا. تنمشيو ليها غتلقايها في البارتيات الاخرى كاع ديالكم. fraude fiscale et l'évasion fiscale. Il y a déclaration de le choix des paradis fiscaux. Choix. Coopération efficace. Par l'OCDE. كاينه la création de forum mondial sur la transparence et l'échange des renseignements. C'est une action اللي دارت l'OCDE. دارت واحد الفوروم، واحد المؤسسه اللي بداك دارت واحد لا نورم شنو سماتها؟ لا نورم مونديال دو لوت كونتر لا فرود فيسكال انترناسيونال. ولكن السميه ديالها بالضبط شنو هي؟ Cette norme prévoit l'échange automatique de renseignements entre les autorités fiscales de tous les pays. La norme définit la nature de renseignements. Projet de. المهم كتبوا لي غير اون نورم، هنا راه تكون غير اون نورم. ديروا l'OCDE ها هي في لاباج 94 في البوليكوب ديالو كاتب ديال الاستاذ، راه كاتب داير l'OCDE a demandé de pays du G20 informé sur le projet d'une nouvelle norme mondiale de lutte contre la fraude fiscale internationale. و l'OCDE دا واحد الفوروم مونديال كنشرحوا لينا، قال لنا بانه كيدير سميتو كي هادوك لي بي مونبر ديال l'OCDE و دي بي وحدين اخرين اللي مشاركين في هاد داخلين في هاد لا نورم هادي، تيدير ليهم تقييم، تيشوف واش هادوك الدول، ماشي الدول، هادوك لي زادمينستراسيون فيسكال ديال هادوك الدول دايرين تيتبادلوا فاش كتصيفط ليها مثلا حنا ناخذوا ليكزامبل ديال المغرب، فاش مثلا الصبليون ولا فرنسا تتصيفط لادمينستراسيون فيسكال ديالنا هنا في المغرب واحد لا دوموند، بغات فرنسا مثلا تعرف لا سيتوياسيون ديال واحد لونتربريز فرونسيز هنا مثلا، كتقول لها صيفطي لي المعلومات عليها. دابا هاد لادمينستراسيون فيسكال ديالنا خصها تعطي المعلومات لفرنسا. دونك هو هاد الفوروم تيجي كيقيم كيشوف واش لادمينستراسيون فيسكال كتجاوب هادوك الناس وهذيك لا كاليتي دو لانفورماسيون وكذا، وفوقاش كتجاوبهم لو ديلي شحال اللي كتستغرق باش تجاوبهم. المهم كيديروا هذاك الشيء راه كاتبوه هنا، كتعطي واحد لا نوط وكتقول لهم ها فين كاين المشكل
وخص من بعد هذيك لادمينستراسيون فيسكال دير دي زاكسيون كوريكتيف تصحح هذوك الامور اللي ناقصينها. خص قال لينا مثلا يكون واحد السيرفيس اللي يكون ديديي هاد المسائل، هاد السيرفيس مخصص لهاد المسائل لي شونج ديال لانفورماسيون. خص يكون لارشيفاج، خص اصلا لادمينستراسيون فيسكال يكون عندها ديك المعلومات، دوك المعلومات اللي طالبين. خص يكون لارشيفاج ديال المعلومات على الشركات، على لي بيرسون العاديين، بيرسون فيزيك. دونك هادو جوج ديال المسائل اللي بانوا لي انا. ما تقدري تلقاي حتى حوايج اخرى. المهم هادو هما اللي بان ليا. كاين لا نورم، دارت واحد لا نورم، واحد ماشي قانون ولكن تقريبا بحال قانون، ما هي نورم ماشي قانون. كتانفيتي اللي فيها هذوك لي زادمينستراسيون فيسكال ديال لي بيي باش يشونجيو لي زانفورماسيون. واحد يصيفط الاخر المعلومات على لي زامبوزا، على هما ياك فهمتيني. عاودي. فهمتك، زعما باش ما يبقاوش هذوك. شي سؤال واحد اخر صافي ياك هادشي اللي كاين. راجعوا هذوك سميتو دوك التمارين اللي دار لينا على سميتو، اللي دار لينا الاستاذ على ديال لي غودوفونس ديال سميتو، ديال لي ديفيدون ديال لي زانتيغي. ردوا منو البال، تقدر تدور عليه في الخطوه ويدير لك يحط داك الشيء ديال ليا. اليوم يلا 12 فوقاش عندكم امتحان؟ 18 نهار السبت 16. مازال 6 ايام، مازال تقريبا ديما نتوما 5 ايام، مازال تراجعوا فيهم مزيان، تحفظوا المسائل اللي خصك تحفظوا، المسائل اللي خصك تفهمها ضروري من الفهم ديالها. يقدر يحط لينا دوميسيل فيسكال. وكلشي ممكن، قراك صافي. دابا الا حط علينا شنو زعما لا ريبونس من غير داكشي اللي كاين في لا كونفونسيون سي جي اي؟ كيفاش؟ زعما كاين غير دوك 3 ديال لي كريتير، دوك 3 ديال لي كريتير اللي زعما كاينين التريتمون ديالهم بوحديتهم حتى هما. في كل كونفونسيون. كيفاش كاينه اغلبيه، كاينه كونفونسيون ما بين الفرق اللي كاين
كاين ما بين لا كونفونسيون ما بين المغرب وفرنسا، نديروها ماشي مشكل. شتي واحد 3 دقائق وانا راجع نهضروا على هادشي ديال ليا، باش ما نشدكمش بزاف. شحال دابا؟ واخا 6.